اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تكيت شي شويه، ما ربما يفوتني واحد الحريق. الله يا ربي يا ربي، عرفتو جاني واحد الحريق خطير. نقدر ما نبينش لكم دابا حيت كنحاول ننسى، ولكن vraiment راه عرفتو واحد الحريق بزاف في ظهري هنايا، في هاد الجهة هنايا لتحت في ظهري، في ديك الجهه، اش كنقولها، القصعه يمكن ولا شي حاجة بحال هكا، هنا لتحت وفي كرشي. عندي حرق على جوج جهات وعندي شي اعراض اخرين نقدرش نقولهم لكم هنايا. فعيطت للطبيبه باش نقول ليها شنو كاين، واش عادي واش ماشي عادي، حيت كيجيوني زعما تقلصات ديال الحماله، راكم عارفين داكشي. بلاتي خاصني نحط التليفون. عرفتو يديا هاد الحريق دار ليا السخفه، الفشله، ما بقيتش قاده التليفون، ما قاداش نهزو. دابا راه غير كنتسنى الطاكسي تجي، جلست كنتسنى الطاكسي تجي نهضر معاكم. تعطل عليا، كنت غنعاير، انا فيا الحريق وهو تعطل عليا مول الطاكسي. قلت ليه راه اجي عندي بالزربه، انا راني باغا نمشي للطبيب وهذا. قال لي واخا، ساعة من قبيلة وانا كنتسنى والو. فقالت لي الطبيبة لا ماشي عادي هادشي اللي كتقولي، اجي عندي نديرو contrôle باش نتاكدوا هذا، ومن هنا ندير لك شي سيروم يريح لك هذا الحريق وهادشي اللي عندك. فصافي نتسنى الطاكسي تاعو معايا، ان شاء الله ما يكون غير خير. وصافي هادشي اللي كاين. شوفوا ما عرفتش كيبان لكم، بدات ماشي بصح بدات كتهبط عليا واحد العرقه في الشكل، ماشي العرقه ديال الصاد، كنحس براسي بديت كنعراق غير هكاك، واخا ما كاينش. راه الا قلبت لكم الشجر كيتحرك، بلاتي باش ما تقولوش ليا لا راه عراقيتي غير بالصاد، زعما مزيان الجو مزيان اليوم. شوفوا البنات تبارك الله الريح، شوفوا الشجر كيفاش كيتحرك، شفتوا زعما مهويه القضية، ماشي شي صهد صهد. فانا كنحس بواحد العرقه في شكل. ما علينا، لبست هاد الكسيوه هادي، غيجي عندي دابا الطاكسي، غير غيجي غيكلاكسوني عليا، غنخرج نمشي للطبيب وان شاء الله يكون خير. دعواتكم معايا ان شاء الله ما يكون غير خير. صافي هذا ما كان، يلا حتى نمشي للطبيب ونرجع ونقول لكم شنو كاين. صافي يلا. فيا الحال بزاف، كنت متحمسة نعرف جنس الجنين. البنات يلا قدرت نرجع معاكم. صافي شفت راسي داك النهار غير زعما كان في حاله هستيريا وما غنقدرش نصور معاكم وما كاين لاش. فديك اللحظة طلقت الكاميرا، كنت باغا نهضر، باغا نبكي، باغا شي حد يكون حدايا يونسني نبكي عليه وهذا. فمع ما كنت حتى شي واحد، فقلت غنطلق الكاميرا وغنحس براسي كنهضر مع شي حد وغنفرغ هذاك الشيء اللي في خاطري. ولكن من بعد شفت قلت اش كندير انا، نمشي نبكي غير انا وراسي ونجمع افكاري ونرتاح وداك الشيء. صافي قلت غنغبر حتى نرتاح وكل شيء وعاد نهضر مع البنات. صراحة هذا الفيديو اصلا ما كاين لاش نديرو، ولكن حيت نتوما عارفين باللي، لكن للاسف خاصكم تعرفوا باللي راه ما بقيتش حامله. يعني كنت حامله. فباش ما تبقاوش تقولوا لي كي غادا مع الحمال وداكشي، ضروري خاصكم تعرفوا اشنو كاين. للاسف وقعت لي مرة اخرى. نتوما عارفين بلي déjà انا دايرة اجهاضات، كاين اللي نتوما اللي قلتها لكم، كاين اللي ما قلتها لكمش. فحتى هاد المرة طرا ليا نفس المشكل. بغيت نكون قوية في هاد الفيديو هذا، ما بغيت نطيح حتى دمعه، حيت صافي لا اعتراض على قدر الله. صافي توقعت، ارتاحيت، بكيت، خويت داكشي اللي في خاطري. صافي دابا قلت صافي خاصني نوض نوقف، عندي بنيه، عندي داري، عندي هذا، خصني زعما صافي نكون قويه، ما كاين لاش. صافي لا اعتراض على قضاء وقدر الله. للاسف توقف ليا النبض ديال الجنين، فاضطريت انني ندير العملية ديال ال curetage. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. كانت صعيبة شوية حيت صافي ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن انا كنت صافي بديت كنولف مع دابا. انا هذا الحمل اكتشفته بكري، ماشي بحال مثلا في اسير ما عرفت راسي حامله كانت عندي شي شهرين بحال هكاك، حتى داز الوقت. اما هاد الحماله عرفتها بكري. فانا مؤخرا صافي وليت كنحس براسي بلي راه صافي فات هذيك المرحلة ديال انه ممكن يتوقف النبض ولا ممكن يطيح لي ولا ممكن يموت لي ولا. صافي حسيت براسي فت هذيك المرحله، واخا انا باقا في دوك الاشهر الاولى. صافي انا مع عرفت بكري كيجيب لي الله بحال صافي دازت مده، داز الوقت. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ فللاسف ما كتابش. بقى فيا الحال بزاف بزاف، حيت صافي بديت كنولف، بديت صافي اقتنعت باللي انا راه حامله وراه جايني bébé. صافي ما عرفتش كيفاش نقول لكم، داك العقل الباطن ديالي اقتنع باللي راه صافي جايني bébé في الطريق، لدرجة شريت الناموسيه ديال حدا اللي كتحط حدا الناموسيه مع ديال اسيل. كنت فاش كانت عندها حمراء ديك الساعه، فاش يعقلوا عليها البنات اللي متبعيني من نهار ولدت اسيل. فاش صافي اسيل كبرات عطيتها في سبيل الله. دابا خديت وحده اخرى زويونه في البياض، وهذا بقى حتى ما درت ليها المونتاج، بقى هكاك مليوحه في البيت ديال اسيل. شريت حويجات، انا كنت كنتسنى غير يفوتني الوحم مع شوية الوحم مع كان مكرفصني، فقلت يفوتني شوية الوحم وغنبدا نصور معاكم ونبدا ندير معاكم روتيناتي وداك الشيء، ولكن للاسف ما كتابش. باقي كنت عواله ندير لكم نوريكم اشنو شريت للجنين. بديت كنوجد من دابا، كنقول بشوية بشوية نبدا نوجد باش نهار نتقل ما نبقاش عاد خارجه خاصني شنو نشري، خاصني هادي، خاصني هادي، ولكن ما كتابش. ماشي مشكل، الحمد لله على كل حال. ما تعرفي شنو كان، كيفاش كان غادي يتزاد هذاك ال bébé، كان ممكن تكون عنده شي حاجة خايبه، كان بزاف ديال الحوايج ممكن يطراو. فراه زعما هادشي اللي بغى الله مرحبا به. فعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. صافي الحمد لله على كل حال. ربي الله يجعله طير من طيور الجنه، يعني باش يكون عندك شي طوير في الجنه، وهذا ماشي غير واحد. الحمد لله شي حاجة اللي زوينه، واخا صعيب الحال، صراحة صعيب الحال، ولكن شي حاجة زوينة يكون عندك وليدات طير من طيور الجنه. صافي دابا غادي نرتاح. ما عرفتش كيفاش غنحيد لبنتي الفكرة من عقلها. بنتي صافي عارفه بلي جاي ليها خوها ولا اختار الطريق، واسيل كتقول بنيه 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 kız kardeşim، ولا كتقول لهم كتكون كتلعب مع صحابها ولا كتبقى تهاود مع صاحبتها ولا في ال parc ولا شي حاجه، كتبقى تقول لها مثلا الاخرى كتقول لها انا عندي abi، عندي خويا، ولا كتقول لها حتى انا راه عندي غتولي عندي اختي راه جاية في الطريق. ما عرفتش كيفاش غنحيد لها الفكرة من بالها، واخا راه قلتها لها ما بغاتش تقبلها، ولكن ان شاء الله مع الوقت غادي تقبلها. صافي ما عندنا ما نديرو، ان شاء الله نبرا نفوت هذه المرحله. ما عرفت شنو كيقولوها من بعد الاجهاض، حتى هي كتكون تقريبا بحال النفاس وهذا. نفوت هذه المرحله، نجمع القوة ديالي، نشرب دواياتي، نولي بخير وداك الشيء، وان شاء الله من بعد علاش لا. ما بغيتش نقول لا صافي انا الفكرة ما بقاتش نهائيا، حيت صراحة بغيت، ماشي ما بغيتش، بغيت نزيد نخاوي بنتي، بغيت يكون عندي وليد ولا بنيه وحدين اخرين، ما حدي انا باقا صغيرة وهذا، ويكبروا مع بعضياتهم وداك الشيء. دابا بنتي راه ما بقى ليها والو على 5 سنين، ولكن لا ما بغاش ربي راه ما عندنا ما نديرو. يعني راه مورا اسي جوج ديال الحمالات مورا اسي اللي ما كتبش، ما سخرش فيهم الله. ما عندنا ما نديرو، نهار يكتب مرحبا به. صافي هادشي اللي كاين. نمشي نوريكم غير داك الناموسيه اللي خديت لاسيل، الحويجات جامعاهم حيت صبنتهم وصلحتهم وجمعتهم خبيتهم، فدرتهم في واحد الباليزه هكا صغيرة جمعت فيها داكشي. ولكن الناموسيه حيت كنا يلا باغيين نمونطيوها باش نشوفوها كي غتجي وهي مونطيه، وهذا باقا محطوطة تما، نوريها لكم ونرجع. شوفوا غير ما تديوش لي على روينه في البيت اسيل، راني دوزت واحد المرحلة صعيبة. صافي حدها هي كتقاد الفراش ديالها ملي كتنوض، كنقولها بنتي قادي الفراش ديالك انا راه مريضه وهذا، كتقاد كتجي كتلوح شكارتها هنايا. واخا راه ما مشاتش للمدرسة هاد الايام، المدرسة ملي كنقول لكم المدرسة هي دار القران اللي كنديها ليها، ولكن راه بحال المدرسة. ها هو البنات كنت يلا غنبداو نمونطيو فيه داك ديال الروايد كتدي حداك فين ما مشيتي، ولكن ما كتبش. غادي نصدقوا في سبيل الله. الا كانت شي وحده زعما حامله وباغاه غير تواصل معايا في الانستغرام نعطي ليها لله في سبيل الله. ما بغاش نردو اعاده ولا شي حاجة، حيت اصلا دازت المدة ديال الاعادة، يمكن كيعطيوك فيه شهر الا بغيتي ترجعيه. انا وقيلا راه دازت شهر مده باش خديناه، غير مع كنت عيانه ما قدرناش نمونطيوه، فماشي مشكل، ما مكتبش. هذا هو القسمة والنصيب ديالنا، ما عندنا ما نديرو زعما هادشي اللي عطا الله. ما عرفتش بعض المرات كنبقى نلوم راسي، كنبقى نقول فاش حملت، فاش عرفت راسي زعما حامله، بقيت كنقول وعلاش زربت وخليت حتى رحلت، وما كانش خاصني علاش زعما حملت دابا، كان خاصني حتى نرسي اموري. فدابا كيبقى يجيني تانيب الضمير، كنقول ياك ما ربي سمع ليا في هذيك الهضرة اللي قلت ديال علاش زعما حملت دابا وهذا. وفي نفس الوقت انا الطبيب ديالي كان قال لي شوفي انت عندك زعما رحم حساس وداك الشيء، راه خاصك ترتاحي، تبقاي غير ناعسه ما ديري حتى شي مجهود. ولكن انا ديما اللي جاني جاني على التخمال، اللي جاني جاني على المشي، كنقول لراجلي كل عشية يلا نطلقوا رجلينا، اللي جاني جاني. ما علينا البنات، هادشي اللي كاين. بغيتكم تدعيو معايا نرجع صحتي، كنحس براسي عيانه وما بقيتش كناكل، تسدات ليا الشهية والوزن ديالي غادي كيهبط بواحد الوتيره خيالية بزاف. بغيتكم مي تدعيو معايا نجمع الطاقة ديالي والقوه ديالي ونولي صحيحه، وان شاء الله الا كتبت مرة اخرى زعما كتب ليا شي وليد ولا شي بنيه في المستقبل مرحبا به. ولكن المرة الجاية ان شاء الله غنرد بالي مزيان. المهم دابا يدعيو معايا غير نجمع. انا اصلا كان عندي فقر دم حاد وكنت زدت الدم، كانوا زادوا ليا جوج خنشات ديال الدم، ودابا عاوتاني وكنت صافي من بعد ما زادوا ليا داك الدم وداك الشيء وليت زعما مزيانه. ولكن دابا عاوتاني رجع ليا نفس الحاجة، كنشرب دواء من هنا ودواء من هنا ودواء من هنا وبزاف ديال الدوايات. بغيتكم يدعيو معايا نرجع صحتي. شوفوا دابا حتى يدي ما كنقدرش نزيرهم بزاف، هذا هو جهدي. ما الحمد لله على كل حال. شكرا لكم بزاف، تهلاو في راسكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. لهلا يخطيكم عليا. شكرا لكم بزاف بزاف البنات اللي سولوا فيا في انستغرام، ما يمكنش غير تفرقع عليا الانستغرام. شكرا لكم بزاف البنات، والله لهلا يخطيكم عليا. ما عرفتش اش من كلمة اللي نقدر نشكركم بها، ولكن راه vraiment من القلب شكرا بزاف. راسكم، bye bye.